أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين وخاتم النبيين ورحمة الله للعالمين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أيها مثلا السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. وبعد، ونشك باللي كل إنسان في دونيث يلحو ويخدم ويتسنادين باش أذي عيشتو ذات العين، باش أذي تهنيع، باش أذي في منيس. أي من قاسي رب الخالق سبحانه وتعالى ذا القرآن الكريم الحياة الطيبة نغمد لنا ربون فيه نغثو ذات العين من كل ذاكين. أنا ما قيلنا في العباد مرة نقول لوبجيكتيف نسبة تساقي ديوت، ولكن ثيكي يغير الرورس مخلف من كل يوم دا شوكو بريد سيكا وين كايس ديك متسمقاويس ديك مسافه البريه باللي تساقي يتسودات العين، ويتسمقاويس ديك مسافه الصحه ويتساقي يتسودات العين، ويتسمقاويس ديك مسافه الشيم من المال تساقي يتسودات العين. من كل يوم شو دا شو بغريد كان شي سيكا، ولكن انظر يعني ماذا قلنا الصحه الكوي كان يدرو دار كان يدبريد يتسوي غير غورس. السيد ربنا الخالق سبحانه وتعالى سيدي خلقنا يا عباد ندوليت مرات أيد مثل من كل من المقاييس كل حاجة أردوض أصفد يديش دو كاتالوج مكات السيحور أكوين في غوثر طيب، ولكن أصفد كاتالوج داخل مكات السيحور أم كانت تستعمل الشعير تستنسل باش تستنفاضي سيدي اللي هو صروحونا له أكيد لا حنا غاية، ولكن ماذا قلنا نطلب ضرر ما ويو كتالوج وين كني تصنع لنا كاين خطر ولا شمون يصنع الصناعة أكثر من تصنع ماذا قلنا نطلب ضرر وين كني ديس داكني كشتينا هذاك روح لي دير ملي كنت تصدر فيها ضريس. إذن أنا وين إكزران شو يقرف عني على وين تدي صنع السيد ربنا الخالق سبحانه وتعالى يقرب بوايس ولقد خلقنا الإنسان ونعلم ما توسوس به نفسه ونحن أقرب إليه من حبل الوريد. يندن كي دقيقة يعاود كيك زران دو شون لا يلحون صداخليس كيك زران دو شون يجي حوايج يعاود لك لي زران مهمين سدي دونيت هذا عيشتو ذات العين ماذا قلنا مو زران المهمين شوف شو في دي فكر بهم ولا الكلام اللي عيشتو ذات يدها. سيد ربي كان يقال هو أنشأكم من الأرض واستعمركم فيها إلا دخلكم ذي القاعة خلقكم باش تعمر من القاعة يجي وما دين استعمركم معناه يجعل ذي العمارة يجعل يعني دقيقة يجعل ذي العمارة القايدة، وما دين ذي العمارة معناه يصيح يخدم وين يصلحان يعمر، ولكن وين يستفسد يدخلوه يدخلوه وما تخصص المنهج للعمارة أنسي مرديك باش يعمر القايدة أنسي يعمر المنهج اللي سيد ربي نصل الكود اللي نصل الكتالوج اللي غادي سيد ربي نصل غادي يفكر كاين إذا نشيك زران باش يصيح يقع أنا نعمر ويتشيك زران شون تسيحن يعذني ما غاتعمر مكنين. ماذا قلنا نتبع أوايس أنا عشت ذات العين، ماذا قلنا قلت في عالم أوايس كنت عايش ذات العين. يقال الرسول صلى الله عليه وسلم ينادي من أحب شيء غير الله عذب به، ينادي ولا يحميني كربو في ذي نسيد ربي ينادي سيساري شعتل حميد السحايل كي كانت السحايل وفي ذي نسيد ربي أكاد السحايل حميد الدراوي وفي ذي نسيد ربي كانت السواروي ما تحميض الشيء ذي المال تحميض بذين نسيد ربي أكاد سيد ربي سوى سلمان نسالك يقص عقيدك يجي نسيدين أنا كما يتمثل أهل بلاكو العبد ماذا قال يتعيش شويسة لزران شتي ماذا قال يتعيش شويسة لزران شتي والله ما يتمثل هذه عباد في ديننا كما الديمويان العبد قروحان الحيينة ينادوا الله ما يهني يتصن ذاك النمي يبوين لنا دار المعيشي المعيشي ما غاديش تفهم ميكو عبودك يتسعى كيلو الصفاه يقول لي عاد يتمثل الجسم دواير وإذا كنا ماشي قبل هذا انت روك طوار ذا شي يوغل إلا داذين يفرندك فشي يوغين يهيك ودي هيك ني يروح بابيس. من أحب شيء غير الله عذب به ما تحمل الكرب وذي السيدة بغي السيسات شاتصنو ولاش كان الشكريس نسيت هنا القواليس إن فمن اتبع هدايا فلا يضل ولا يشقى ومن أعرض عن ذكري فإن له معيشة ضنكا ونحشره يوم القيامة أعمى. إن ما نتبع ذوي ما نتبع ذوي إن قلت تشفى ذوي قلت عايش الشقي ما دين قلت عايش دارة الشقي معنى كي يدفكتو ذات العين يدفكتو ذات الهام إن ولكن ما ذاك لا تفقدوا ذريديهم ومن أعرض عن ذكري إن ذاك يدفكتو مع اشتبوا
اجدي كثر معاش تقوارن غاس تساعد الشيء غاس تساعد مليار تساعد لي زوتيل غاس تكسر ذاك ويقاعه غاس تساعد الدريه غاس تساعد تسمات غاس تساعد اين تفوت تساعد كامل اكيد سكسي ربي خطر ومن اعرض عن ذكري فان له معيشه ونحشره يوم القيامه اعمى كما يتمثل. اذا انشي هذاك كتو ذات العين هذاك صغور سيدي ربي الخالق سبحانه وتعالى مثلا نتبع اوايس نتبع ابريديس اذا نتسمى لا تسيدي فيك كجميع نسيت تروحوا هنا مثلا سد ذات العين ماشي ما قارنتو ذات العين ماشي ما قارن الحياه الطيبه ماشي تشي ناخذ الدريه ناخذ الصحه اللي قارنتو ذات العين فقيت شكي صاحبي ذيك حمل حتى كيتولي يحمل يرا ولكن ذات العين ما كيف كيهنا داخل يقوي كيف كيهنا داخل يقوي اتصلوا على سيدي ربي اتصلوا على النبي صلى الله عليه وسلم كتشيني اتخدم اتسبب ولوبجيكتيف نيك باش تصرف هذه غاشي خاطر النبي صلى الله عليه وسلم قال خير الناس من ينتفع به الناس وين يستنفع غاشي الخيار ديال العباد اذا كتشيني اتسبب تاخذ بالاسباب اتشكي بغير سيدي ربي سبحانه وتعالى وتهبط سوينك نيك يقسم اتصعد القناعه وتهبط سوينك ديفكا سوينك يخدم ما يهيكيك يحميك من قلت الصحه يحميك ما يفكيك يحميك ما يكساك يحميك وكان هذا كان عيد ماشي ربي هذا كان يدي يتسكر اخطر اشي اخطر تفكير الشفيرين مره ماشي ربي فكسرت الشفيرين صورك كسرت مره صورك فكيت سيدي ربي يقد عبد الله التستوري رحمه الله يند ما يدي العبد الحث ذات العين ما ديكسيون العبد لو كونترول نسي فكيت سيدي ربي كل شيء صغور سيدي ربي اذا انت مره يكسر الدار في الناس ما داك اللي فكيك يحميك ما هيك يحميك ما يكسك يحميك ما داك اللي فكيك يحميك شو نشتاقي هذا فتو ذات العين يقال الرسول صلى الله عليه وسلم عجبا لامر المؤمن ان تستعجب ديال امر المؤمن ان امره كله خير ولا لاحد الا المؤمن إن أصابته سراء شكر فكان خيرا له وإن أصابته ضراء صبر فكان خيرا له إن دول ذي عجب إن دي الأمر المؤمن إن يرنا كل شيء سدي خير إن دي أنا حاشا المؤمن إن ما يصابي وين العالم هذا حمد ربك يشكر أسيو غير خير ما ذاك اللي يصابي وين النظر إن هذا يشغل وهذا الشغل مرة دي خير أكاجنيا ليه مثلا هنا أنشي تصرحوا هنا تصرحوا تصور سيدي ربي الخالق سبحانه وتعالى وتصرح لك كنت بيني لنا مرة ذي شوين الدنيا بين لي يسعوا لا أي خطر جميل خطر الحوايج اللي كانوا يديروا ذلك كان يفايت شكي عبد الضعيف باللي نزلت في هنا في من الأغيار في صغيرات السجل لا تزكوا يا شيت عاد كان طول عمرك الصحة عاد كان طول عمرك السعيد عاد كان طول عمرك الدليل السولف اللي باللي هذاك خدم من الصلاح خطر ما ذيك التشكيل في الناس نخدم لنا الصلاح ما تشكيل فرق ما ثني ديق الغابورك احنا ديق الغابورك ثقين تعديت مرة ما في عباد مرة نقو وسقرار وين اتصل فيه المساعدة تجي في الله وسقرار تصل ما في نجي هنا تجي في الله يجوز هكا يقال سيدي ربي وتلك الايام نداولها بين الناس يندو السنيس عندي يدك في عبادي ومرة نقو السلوى ولكن الانسان المؤمن دائما في خارج الله اي خطر يتسمى كان غير سيدي ربي ويتسمى غير شويه الثمسين دونيت مره هكا كاين يقرب خلق دقيقا سبحانه وتعالى إنه هو الذي أنزل السكينة في قلوب المؤمنين زرك يقال ما دين هو معناه يوكل بليد نتاع ماشي الغيريس اكزمر هذا اللي فكر نتاع كان واحد هو الذي انزل وما دين انزل حتى صوبات اللي صوب تسوي درجه هذه فوسنا الجهه الظلمات لا تداول ندير الصور صار روحي وسوي هو الذي انزل السكينه والسكينه هذه هنا فرحنا هكذا سيدي ربي غادي يقول لك اتهنير كاينين السكينه انت تتسكر سيدي ربي اتفكير اتفكر بقويه ونسعان الايمان ولو نسعى الايمان وسنسيدي تسكر سيدي ربي مستحيل والف مستحيل باش هذاك اللي فيك سيدي ربي لهنا ما ذاك لا غتشيني وتصعيدرا الايمان زدخ يقوي كاينين يقرا سيدي ربي بواليس سوره الرعد الى الذين امنوا وتطمئن قلوبهم بذكر الله الا بذكر الله تطمئن القلوب اذا المؤمنين يعني كذا يسعى الايمان قوي ونسن تهنين سيدي ربي ماشي تهنين الى دوز هذه تهني العبد مخلف سيدي ربي كاينين اذا قصر انا اعطيك ادني كسف السنه مره كوين الا ندوني ذا تشبث افريد سيدي ربي الخالق سبحانه وتعالى يقول لك يا عبدي هيك يقول لك هذا طومات هيك مسكين وريف دافوش ريف ضلال
وريزار يعني أي حاجة كان، ولكن يقال الحمد لله الحمد لله الحمد لله الحمد لله. أدد كيور الطافيس إناس أنا بمويد النظر شما تقرأ الحمد لله كسما قال هذا يقول شاد شي كيقيم أقي يكون في الزرة قلت تحرك ضافوش وتحرك ضرة ولا ديتوش تحضر بس مقرطو كيقيم وراك تسقر الحمد لله هنسي كمان داشو إني سواقي ما كاينين غوال سلاس مليح إني شحال فقد بديت زمر ديك الشيء ما تروح وشحال قيمة كديه هي كيو أشحال يقاس أكثر تزمرني كذا كتجاز روحها يقاس أتجر اللي هلاكيو أدي فق هذا الحذو أنه غير قصيد ربي في من اللي تزاد ربي المحاسبة سيدي هذا دفن فعلنا مرة كاينين إنيس يفكي ضربي أوي إنيس يتخشى على سيدي ربي يفكي ضربي اللسان يجيث تذكير سيدي ربي إنيس يجيث ربي يفكي ربي الصحة البدن الكور الجسم الجسم يكسبر فين يزدك سيدي ربي كاينين قصدك الانسان ما يبدا يفكيك ربي هنا وزمر ولا شوي كيف المره نقول مثلا وتقيس الشيء ناس المدن دوني ولكن نقيس الشيء هنا يقال ابراهيم بن ادهم رحمه الله ان لو كان الزر من الملوك وابناء الملوك النعمه يضيف كسيد ربي غير داخل بويونا الا دابا حارب باش تقدر تكسب ولكن واسكس اللي هنا يعمل المؤمن وزمر ضرب غادي تكسب كما مثلا اذا انظر باللي سيدي ربي الخالق سبحانه وتعالى يقرد الكيوف الايام في 97 دي سوره النحل أمكن يقال سيدي ربي يقرد من عمل صالحا من ذكر او انثى وهو مؤمن فلنحيينه حياه طيبه ولنجزينهم اجرهم باحسن ما كانوا يعملون. إندونا ياخذ من العمل الصالح ولكن بشرط الى قدير ذي مؤمن إند اسفك ثلث العين فلنحيينه استئناف الكلام هذه قصيده ربي يوكد لام القسم يوكد بالله اسفك ثلث العين فلنحيينه حياه طيبه اسفك ثلث العين يدوني يند واسفك الجنة ذي اذا ايت مثلا سيدي ربنا الخالق سبحانه وتعالى الذي قال إن دونا يخل من العمل الصالح إن دون سليم مؤمن إن يوكد باللي غادي يفك ثلث العايم اللي دونيت وهذا سيفك الرجل مقران اللي يجنث خاصة كان يعبد مؤمن ده حبيب ربي يعبد مؤمن يحمي سيدي ربي يتعسى سيدي ربي يعمل ما يقدر تشكيل في الناس اوكي يزمر كيتسجل يرى شي يزمر ويزمر يقرا في الهيا ويزمر هذاك يغلو ويزمر في القرى ويزمر بس هذا الشيء يزمر ولكن سيدي ربي ماذا قال ثمر يحميك يقرد ومن يتقي الله يجعل له مخرجا ويرزقه من حيث لا يحتسب وين كان يتسوى ذني في عبريدي الى ضفيد أديك صادم كل الكلام هذا قال لي يكشف لكس وين داري يعني كاين لك ديال الفلاس الى داتي ديك بالسلامه الى دواتي دار السقاط وين دام ويفلا يقرد ومن يتقي الله يجعل له من امره يسرا الى دوين يتسوى ذني في عبريدي الى دو مره السجاله غير لسان اذا السيد ربي عزيز يحمي يعني مؤمن وين كيفعلوا تسوى ذلك صور يقرد ان الله بالناس لرؤوف رحيم سيد ربي يسعى الرحمن في عباد مره كبير ولكن خاصه الانسان المؤمن العبد المؤمن ادي قصد سيد ربي يقول سند من اذى مؤمنا اذا قال صلى الله عليه وسلم من اذى مؤمنا فقد اذاني ومن اذاني فقد اذى الله ومن اذى الله يوشك ان ياخذه يقاد وين يذن مؤمن ذلك يقوذه وين يذن ربي يقوذه وين يذن سيد ربي هذه في كفوتي صغر فرس اثيكس كاين اذا وتسوى ذلك يا عبد المؤمن الزينه سيد ربي كل شيء كفوتي سيلا ادخل ماشي هاي خطر ثلاثة لا ريبونسي ما تخبي مني غاشي كاينه ما ترمي عبد المؤمن معناه اخت مالك تمشي اخت مالك اللي برك رواسي ما كيدير شغل لا ما قالت مثلا يا عبد المؤمن دوينك خدم دوينو نحب السلام دوينو يا ناس دخل من العباده ما يقول ما يخدم ثم مثلا في عظم الدين الخيار يا عباد الشيء يقال صلى الله عليه وسلم خير الناس من ينتفع به الناس وقد في روايه خير الناس انفعهم اذ قال صلى الله عليه وسلم مثلا في عظم شكو يدير الخيار كامل ما تصور ديال السيرفيس طوطي راوسي وين شكو غادر زوني غاشي كاتني غاشا وخري انت كيف سيدي ربي في اعلى عينيه كاينه اذا عبد المؤمن يتسجل سيدي ربي الخالق سبحانه وتعالى خاصه كان مثلا لا يجمع دون ذلك 97 في سوره النحل من عمل صالحا من ذكر او انثى وهو مؤمن فلنحيينه حياه طيبه ولنجزينهم اجرهم باحسن ما كانوا يعملون كاين اذا قال سيدي ربي ثلاثه يمدي دون بعد 98 الذي قال فاذا قرات القران فاستعذ بالله من الشيطان الرجيم هذه قال ما غرض القران الكريم الا تعبد سيدي ربي
ما تكتب القران الكريم عقود سيدي ربي خاطر شي يسمى سيدي ربي الصاد الحكمه ينسل بالغ يسمى سنه الايه ذيك اي خاطر ما ذكر القران الكريم صعيب لا جرس يقرأ الرسول صلى الله عليه وسلم من قرأ حرفا من كتاب الله فله به حسنه والحسنه بعشر امثالها ولا اقول الف لام ميم حرف ولكن الف حرف ولام حرف وميم حرف ما ضغط يوني حرف 10 الحسنات ما ضغط الف لام ميم 30 الحسنه ديال ساعه هكا وما ضغط القران الكريم اصعب بضغط تسميه خاطر نقاد ديال المصحف هكا ولكن فافي سيكشن ديال التجاره فافي سيكشن ما قايد يروح عند فرند عند يروح عند شي سي قبله يخدم يفرق تي مسيس داخل تظالي داخل تلاوه القران الكريم سيدي ربي ما نقرا ويس اثن دبر اصعب بضغط تسميه على خاطر ما تدبر القران الكريم اتصرف بلي ذينا ثقت ذات العين الشيء ما اللي لا نقبيس ما تضغط ديال من عامل صالح من ذكر او انثى وهو مؤمن فلنحيينه حياه طيبه اديك سيدي ربي ذات العين ذينا كيسيوض باش تخدم العمل الصالح العمل الصالح من بعد سيدي ربي يدي فكتو ذات الهام ما المقريه مثلا اللي هي قيتها من الحاج انا خزر يعني دي العوايد ديال القران الكريم سيدي ربي باش يقول ديال الايمان اقضي العمل يقرض مخزر مثلا سوره العصر الذي قرأ العصر ان الانسان لفي خسر الا الذين امنوا وعملوا الصالحات الايمان من بعد العمل الصالح ولكن ديال لا يقيتها من الحاج يديروا ذلك هذه سوره النحل يجوا ديال العمل من عمل صالحا خاطر شيني سيدي ربي واش اللي حيت قال العمل اللي غادي يتسمى غير الروايه اللي تصعد الايمان داخل يقولك ولكن لقيت هذا ما قالش ربي غير العمل نيجي وتسمى ترى ديال هذا كاين صغير الايمان بعد ذلك وتسمى غادي كاين صغير الايمان بعد كاع الراوي وتسمى غادي صغير الايمان تشتي رساله جيراني وتسمى غادي صغير الايمان في بعيد غير ربي يجي من خداع يتسكر يتختلس الاموال يتغشوا ديال هذه البيع والشراء هذه السلعه تصاف بالك يتطفر الشاوي هذا بالك وليش تيسالوا اللي خدم على كامل يتبان داك الزاني تيتزال يتوزو يتحوجوا يخدموك الشعائر ديال كامل ولكن اسكي ما سيدي ربي عزيزا ما استنى كيرجعوا حبس دينا الايمانيين هو يرضي باباك الايمانيين هو يرضي وين ذي الحرم اللي تستراكنا الايمانيين هو يرضي الفعال اللي تخدم ذاكنا ام كانت عندي الزات ربي اذا وتعدي ضرر اذن الرسول صلى الله عليه وسلم كيدينا ان الله لا ينظر الى اجسامكم ولا الى صوركم وانما ينظر الى قلوبكم واعمالكم اذا تسيد ربي تما ماشي غروي الجسالون نغير الصوره نون الى تما الرويه والايمانيون الى داخل يقول الى الملك لم ترجمه العمل الصالح سير الجوارحنا اي تما العمل اللي تخدم كاين العمل غادي تما يقاد وين يغدي خير سبحانه وتعالى لا في 8 بصورة التغابن خزاف كان مثلا هذه قال فآمنوا بالله ورسوله والنور الذي أنزلنا أمن السيد ربي أمن الرسول صلى الله عليه وسلم أمن القرآن الكريم يندعو الله بما تعملون خبير إن تسمى قال السيد ربي غير عمل إذن العمل ماذا قال لهم ثواني ديال الخدمه هذا العمل الصالح يخدموك تقول يتشحر من مره ثبت في الناس باللي يسعى الايمان كويس اي خطا اين لند الايمان يصدق يقول يتفقد في الجوارح ما المقيم يحتم سنتك مثلا انا في يعني انا في العجب شو يحول السلعه السلعه اتصل حوايجك شي حوايج باش تسيدير الجسامس ولكن لا يوث الماده مشطوح ماذا قلنا تخص دي بابيس كان دقيقه يموت بابيس باش يستقر الاكسجين دابا كاين تنفس هكا شي الموليكول يسيرنا داخل الهواء ماذا قلنا تخص نحن ضربي اثر كان روسيا راسي ربي سيفيع وما كاين اللي درس يقول لي دونيتي الا تصانوكس اصحاب الاموال اثر لك تشكمنا اثوناكم غربوصا دروس راه يقيم ولكن ثقيم الى تشي ضربوا تستكرار نفوس العابدين ثقيم على تناول الجميع مره الخلق ومره اكو غربوصي كلا كان دقيق ما تكسر استيفا بيسلاك ما يتنفس يعاود ما يتنفس الاكسجين هذه يكشم على داخل البومون ما يكشم على داخل البومون اي مثلا هذه وضع اليون كان يقارن لا بارير الفيولير لي زالفيول ناتشي كانت موسين كتيرين داخل لي بومون العبد سينا يكتم الاكسجين ومن بعد يتفقد يون الغاز نيرون وتيتي حويجه للجسد العبد يقارن الديوكسيد دو كربون ولا السي او 2 وتيتي حويجه وين ما تيدرس ما نتنفسك هي ما نسكش من نفس نسكش الاكسجين ما نذكر الغاز نيرون وتيكون شي حويجه لك نصدقي وسبحان الله والا كان هذا الذكر كانت شي حويجه التجربه بعد تسوي التجربه بعد تسكر الاكسجين
كنا قال لك التجور ترى لا يبارك هذا العدم لا عدد فرا لا رف التجور يجمع تتصرد على الصرد كفو ثلاث مشوارات سيقم طول ما الزرد انشتنا كوين يجمع الانسان يعطي غادي تسكن اين تنفس اختجار سيدي ربي اروح ناخذ شيء اختجار سيدي ربي الخالق سبحانه وتعالى. اذا يثمثل ماريو ذاكني ماريو ضرون كان ما يقارن لي زالفيور يدير يشيل لي شونج كازو هذه يكشف الاكسجين هذه فون لو سي او 2 والاكسجين اللي ما يكشف ماكني غير داخل هذه يكشف داخل كونو فيكول ثيويه ماشي قضيه كان يكشف داخل ذا شو واجينا ديونا عقاري ما قال الهيموغلوبين يتسكد الزوغني غير من ان يكون شي غوص الاكسجين بعد ثيويه هذا ثيوي ما ثيوي داخل يقول هذا خيقوي الكوتين أزيمار قوي إغارة يوي وماري يبغى ذينا يعني وش مارا التفاصيل قوية ولكن نساعد دليل فشي في دروية ثمسة تجن العلم علميا من بعد قوي العلم هذه الشاسية ماري كذا كنت زرام سيجار 70 ل 80% يكسر قوي العلم ذي كث لباتمون بار مينوت من بعد ما في الشاسية لكن الأكسجين هذه يعود مرة على الجوارح وديني دي تسكن تذر كفسن شو عند الجوار مرة الجوارح العلم مرة ما كويس يسيحون كامل أكو يسيسي تشيدير وصاد بورتس الميلان والعقون والفتشير والقرحان كل شيء يتصوض لو كان لازم تكسر كل الجوارح حاجه لازم تكسر ويجي يروح لك ليست لو كان تكسر الاكسجين كان لو كان أصلا ما نقارو غير فوس العبد أتطورت في الناس هذه غير زكزاو هذه اللي كروسي هذه من بعد هذه مثل ما تكسر السيرفو العبد تكسر الأكسجين واش هي شوزار داخل يطفى الأكسيدون فاسكولار ما يقارن لي زابيسي ما ديك تكسر فوي العبد هذه يطفى نفر ليش دي ميوكارد ما يطفى في الجوارح حق النظر مرة ما كوي يفسن دي ظهر مرة وكي ما يقارن لي كونغرين مري أري بوشي وصار من بعد يتصور الأكسجين صدق لي كونغرين كاين إذا يتشير سو الأكسجين وكاين ما يقارن الحياة الحسية وماذا قلنا في الحس كسرس الأكسجين هذه مثل وكما قال الموت الحسي ما بيش هذه مثل الموت الحسي وسبحان الله العظيم الإيمان يتمثل يتسكت سيدي ربي داخل يقوير وداك يتسرك يكتيناك الأكسجين غادي يتسكت سيدي ربي الإيمان نسيدينا إلى أولئك كتب في قلوبهم الإيمان يكسب بس سيدي ربي الإيمان غير داخل يقوير ونسل وما يكشف الإيمان داخل يقوي ما يشخصي من الكار العدد الأكسجين يهدو سبحان الله الإيمان كنا وتفطن عند العلماء الغربية إذا من بعد هذه دون الإيمان يكشف غير الجوارح والإيمان مريض غير فوساد يكون فوسني وتكرر مريض الإيمان غير تطلع عبد اسمه خير الحرام مريض الإيمان غير ضار العبد وتروح على غير الحرام مريض بيس أدي أروح بضل العبد وليستر الحرام مريض اللسان العبد يقول ودي الصفغة هذيك حشم أين العين كجري إذا أنشتجن أنظر بالله الإيمان قد الرسول صلى الله عليه وسلم الإيمان ما يوقره القلب ويصدقه العمل أين يتشيل الزخر يقول يتصدقت يتبانت العمل ماذا قال له يتبانت العمل أنا عقيب اللي الإيمان دخل يقول ويشيف كجنا إذا نفرش القواعي السدر بالخالق عزيز سبحانه وتعالى النبي صلى الله عليه وسلم انا عقيب اللي ثلث العين ده سيتاكسي ربي هذا داخل يقوي يسعى للايمان الانسان يسعى للايمان ودي نزال مع سيدي ربي والله الذي لا اله غيره ورتي ولد الحياه الطيبه ورتي سعيد ثلث العين قالوا كان يكسلك دولي ثقي كامل كاين العبد كاين ثموريك الغرب تهنات وسعيت على الايمان ولكن تهنات ولكن ويدينا باليوم سعنا الحياه الطيبه ذوي ورسل يولو يزرع ولكن سيدي ربي يزرع والمؤمنين يشكينا غير الشتاقه خاطر مثلا يعبد الكافر الانسان ولا المؤمن سيدي ربي الخالق سبحانه وتعالى السري خير اي خطر يخدم يقع يخدم تعاليم الاسلام يخدم مثل يعني ولا غادي نمشي ويشكي ديفارا ويتسكرارا سعني قوى العاي سعني حق وسيدي ربي يفتح ولي سعني حق يسعى يخدم يطبق لي حق غاسو لا تنشي غاسو التكافر وغاسو المشركه ولكن ثمرة الباطل غاسو يغضر سيدي ربي سبحانه وتعالى غاسو تنشي وكان خطر اسمي سنتا الحق اذا اسم سيدي ربي الخالق سبحانه وتعالى اذا الكافر ما يزول تجرى اكو نمشي ما يزول تجرى ماشي كيف الانسان المسلم ما يزول تجرى اجل في كربين نفع ديكس ويسعى الرسريس ديالها مثل الحيوان يتشي عبدي من غرس غرسا او زرع زرعا فيأكل منه طير او بهيمة او انسان الا كان له به صدقة يعتبر الصدقة ولكن الكافر ما يزول تجرى غادي كان ينفع الناس وزد يا سيدي ربي نفعش للدنيا
سيدير دي الدنيا واش تكاد يخاف خطر ويمينا كان من كان يريد حرث الآخرة نزيد له في حرثه ومن كان يريد حرث الدنيا نعطيه منها وما له في الآخرة من نصيب. أكيد يقصد ربي كويس بسورة الشورى ويقارب بسورة إن من كان يريد الحياة الدنيا وزينتها نوفي إليهم أعمالهم فيها وهم فيها لا يبخسون. وينك نجي يحول في الدنيا يخدم الصلاح للدنيا ينادوا الصغار خارج كل شيء بس تفكر أولئك ولكن يذكر أولئك الذين ليس لهم في الآخرة إلا النار وحبط ما صنعوا فيها وباطل ما كانوا يعملون. إلى خاطر تسيسنا كجنة إذن أنستجم ذي فين شوية السحر الدنيا في ثمرة الغرب ولكن اعترض قيون سنة الحي ساعة ذات العين اعترض هنا أدري الدليل لا بنو سيدي فكر ماشي يكون يشخل من دقيقة. ألف أزال 450 مليون ديال الموند ساعة الاضطرابات النفسية والكثرة ديك المرض ديال مرض الغرب أو 450 مليون ساعة اللي تروب المونطو ودنو اثنين أرورس كامل إغاري لو يجب أنصر أزل 804 في مدة دي دونيث 804 في دونيث وكاين ستاتستيك 2014 ودي دونيث نقليما نسنيو سكواس تفضل اما ينغي الصرصاص واما يشد واما يشد بوازون واما ذكر اما يصرف في الباتيمون اما يخنق مانيس كل 40 سبوع نكون دي حرام الورنا نكون انسيمن دي حرام مثلا المثال مثل مره ولكن هو كان ينسب المثال ديك شوفوا سي خاطر مولاش جهنم مالك يتشد اكيد قاصد ربي بواليش ولا تقتلوا انفسكم ان الله كان بكم رحيما ومن يفعل ذلك عدوانا وظلما فسوف نصليه نارا وكان ذلك على الله يسيرا. اذا يتمثل في فرنسا بدات ساكن قربا 1665 نايف لي طونتاتيف دو سويسيد ديك السنين سكواس 165 نايف كان غالبا نسل سكواس دي مورد فرنسا ازلنا 14 نايف 400 طون دي ثروحين سنه دي هنا ولا طرونش قال 25 ايمان 30 سنه وكي يخدم التمسايق وكذا كيسعى الشيء الغرق هنا كذا القمه السعيه كاينه انظر بلي نظر بلي ماذا قال يسعى الايمان بابيس شي فكشي دار بيه هنا مو يسعى الايمان انسى ديكي هنا ثمرة امريكانيه مثلا خزرت كاتورا ثمرة امريكان ازال 35% غير 40% ديال لي بسيكولوجيك خدم ديننا ديال الولايات المتحده لي يو اس يخدم ديننا نثني بدات حوايج اللي بسيكولوجي مانسن 35% غير 40% ديال لي بسيكولوجي امريكان شي حوايج اللي بسيكولوج انو سي مانسن عندنا اللي هنا يسعى مثلا ويسعى لنا هنا أزل أكثر من 400 في لي مارياج يكسين دي فرنسا مثل فرنسا ولكن ما نفيو ألف أزل تقريبا اللي قال 52.5 المت 53% يتبع إذن الديفورس ديال لي مارياج كيس ما دي يخدم الله كد المارياج أزده ديال كادو الديفورس 53% يتبع إذن الديفورس. إذن أنا لي هنا يسعى قول إلى هنا يتسكس ربي يونيك حمي إذا الإنسان يدينا لك فمن اتبع هدايا فلا يضل ولا يشقى ومن أعرض عن ذكري فإن له معيشة ضنكا ونحشره يوم القيامة أعمى. إذا الشخصية ديال لي راشمين ثمور الجنسي من هل سعاني هنا وسعي لنا نعم ونسعي هنا نعم وتهنا لنا ويا ولا غسل بالك ديالك الخير ولكن وتهنا لنا أشيميا على خاطر ونثبي على مريض ربي هي قناعتك نتصلى مرة نتصوم مرة نحجوا مرة ناخذ الشاكر ندير مرة ولكن ترى نثبع عندنا سيدي ربي عندنا النبي صلى الله عليه وسلم خدم اليوث دراسة ديال الولايات المتحدة ديال اليونيفرسيتي جورج واشنطن يلا دي نسي ملي تخدمنا دي ماشي الكفار خاطر واش دايرين لها في بالك مال اليوث الجهه الغربيه ولكن دي نسي ملي تخدم وفان باللي تيمورا الغرب يكذب عن تعاليم الاسلام ماشي تيمورا تيمورا الغرب يكذب عن تعاليم الاسلام يعني ماشي دي من الله وتسكر لنا واش كيدير لنا وتخيف لنا الوعد وتستنى الشيء الغاشيه وخدم لنا ديال الفعل اين كنا في دينها القران الكريم في دين وتخدم لنا انا ماشي ولينا هذه نسيمه كاينه القوى النسيحول كاينه اذا في مورا سي من مرة خدمنا ستان كلاسمون وفان في مورا سي من الدفير اتبعت وثمزور في دفع الدفير ماليزيا لا ماليزيا تيستي 33 رزق برا واللي 30 سي من اذا كان عندي فكسي دربيه هنا داخل بويا وانا نكون نتبع على سيدي تسكر سيدي ربي الخالق سبحانه وتعالى يقارد خلق سبحانه وتعالى
الكيوث اللي هي سورة مريم خزر كان أغدي تفسير إن فخلف من بعدهم خلف أضاعوا الصلاة واتبعوا الشهوات فسوف يلقون غير إندي كرد القوم إندي يغادي فضل القوم إندي ضقعان تظاليف ضقعان تظاليف فبعان الشهوات الفسيف إندي غيين دي ثوابث وكذي معنى اللي إندي ضقعان تظاليف فبعان الشهوات الفسيف إندي غيين دي بعد ثوابث فخلف من بعدهم خلف أضاعوا الصلاة واتبعوا الشهوات فسوف يلقون غيا ترى ونجيك وهي كمان اللي خارقة وخلق دينا فأنا اليوم الجوا مع المثورة الجوا مع ناقد شهر كامل ولكن دابا وإذا إكسنا كنا رشوات في داخل الجامعة وإذا يخدم على بيروقراطيات في داخل الجامعة يقدر يقدر وين سنة في داخل الجامعة يقدر يكسن حرامي يكسن تيسال الجيران سن داخل الجامعة يقدر وناديرة يكسن عيني ما ولا نسن الناعية داخل الجامعة والله ما يقول لي عبد مثلا يند اري السور فاسي ميس دي تليفون يند اري يسوى يند اري النيميرو اللي نسمع راه ما كنخدم بلوكي ما يتعدى يلا بالغروس يدير مي السور النمر هو السينارا يند بعد يريدوا والله الذي لا اله غيره عرفتوا راه تفضل الجماعه راه تفضل حاجه ما يهيش ويزبر على البخار واش تفضل المسجد وكان يوتا تميقي داخل البحر كان يدم سيت ان اكزومبل ولكن قال مره ما كنت خايف فريد ربي نسخايا فبريد نسيدي ربي ومن بعد نبغي هذا العامي ما نخدمش الشعائر الدين نتا يتمقى ربي غير العمل تسيد ربي كدين شي نكلمو ملي كنرجعو حبس دينا ويا قد قضاك ويا دي باباك ويا دي كسبني الصداك ويا دي الحرامي السيد ولا دي افليس لي الصداك ولا دي الخدامي دي الغش دي الرشوه ديال الفعال ندير كمان اثنين مثلا امشي نرجع تصلي يقرد فخلف من بعدهم خلف أضاعوا الصلاة ما دي نضقع التصاليف ماشي نضقع التصاليف هي نتظلى خاطر إلا نضقع التصاليف ما يتخر العبد يتظلى كامل يتظلى وكان يجميس دخل سبحانه وتعالى خلاص يسعر أي علاقة سيدي ربي ولكن مريد أنا ضقع تصاليف ما نتوسع على الخشوع ما ذاك نتظلم ونسعى على الخشوع نصحوا كان صلاة العادة ولكن ودركار سيدي ربي ديال الحسبة الماس مني إياك نعبد نصرر باللي نتخاطب سيدي ربي إياك ضمير المخاطب سيدي ربي إياك نعبد وتصاليف كما نسعى على الخشوع تصاليف مذن وتصاليف مذن تقب يا ربي كاينه يقنع فيك وتستيافا نظن انا انظر باللي تصاليف ادي قال سيدي ربي ان الصلاة تنهى عن الفحشاء والمنكر تصاليف تنهد في الفعل نديري يقدروا دركا مرة تنهي تصاليتنا يقارد الرسول شبيح صلى الله عليه وسلم يندم من لم تنهاه صلاته عن الفحشاء والمنكر فلا صلاة له مو كيد الهرة تصليتي كذا في الفحشاء والمنكر وكيد الهرة حسب اماكن اورط الزلطه اذا فصليتنا طرفنا هو يا الدنيا لو كنا نخدم هو صليتنا ونخدم هذه الفعايله كندير كاينه اذا فنشتاقين يفيد الغريب الى قال عقيب باللي كرب وين يغيوم مره اكو وتسرر وين لو كان يمكن كل يوم يعني هذه حسب ما نيس هذه حسب ما خاطر ما تحسر ديمانك يحميك ربي ما تحسر ديمانك يقال صلى الله عليه وسلم من حاسب نفسه في الدنيا هون الله عليه حسابه في يوم القيامه اكا سيدي ربي هذه السيف في الله في يوم القيامه ما تحسر ديمانك ماذا قلنا انه غير سيدي ربي الخالق سبحانه وتعالى هذه فرج في الله سي خير تشوفوا وين العين كاينه ولكن ماذا قلنا ودنو غيره الذي قال سيد ربي قويس وما أصابكم من مصيبة فبما كسبت أيديكم ويعفو عن كثير أين يكون يوم مرة أو كل الدين دوك يمشي فالسنون ماشي الأرسين نظنية ونديروح أنا في فالسنار سيد ربي غيث ربي في كابيه هو إن شاء الله غادي في كربيه هو ولكن يقال عقيب اليوم ما قلنا من العبد يخدم حرام يسدي حرام يتوشو يسكشم دي حرام على داخل الجيبيس وقد الحجاب ودق بيا ربي الدعاء الحجاب خزرت وقد الحجاب يقرا الشيء ربي ألف دي فاسني ما استعيت كذا كني ولكن انسي ارد غير الاستجابه ما ديكش الناس عايش دي حرام يقرض الرسول صلى الله عليه وسلم ثم ذكر رجل اشعث اغبر يطيل السفر يمد يديه الى السماء يا ربي يا ربي يا رب ومطعمه حرام ومشربه حرام وملبسه حرام وغذي من حرام فأنا يستجاب لذلك أرقزني أنا دا يروح نقطيج يروح في كذي غبار في شي مرة هذه في ديما نسرى فاس نسرى سيدي ربي أنا غاربي
ولكن خزرت كان الحديث هذا مشبيح غادي ديال سيدي ربي الرحمن استوسع خزر خلق سبحانه وتعالى يزرع شي قال داخل وياون يزرع باش هو قال داخل هذاك ينادر يشاد يحرم اين يسواد يحرم اين يسافر على راسه يحرم وين لا ندوق على راسه يحرم ما كانش نقبل الدعاء تجينا وتجمع ما تشضي الى الغير من بعد تصرف التفوسي كان الانسان لا يلحق قدامني الا يلحق الحرام مني ما صرف التفوسي كان يقبل يقبل الحرام الدعاء ويقبل ديال الحرام عن صفين من غير سيدي ربي الخالق سبحانه وتعالى باش اغدي فكتو ذاتي الهال اذا كان اذنتو غير سيدي ربي اخر يقرب وتوبوا الى الله جميعا ايها المؤمنون لعلكم تفلحون توبت المؤمنين مره باش هذا تربحهم باش تسعوا ذات العايه تسعوا السكينه تسعوا الحياه الطيبه ان خرفين الاقلاع ان خرفين نخدم وندمن دمن قرحنا خطر ان كان ما يموتيون يقول ربي استكر ظاهر ما يموتيون يقول الطيبه ينسيوا يا رسول الله ينس ما موت ذي الكيران موت الشاهد امش ينس كيعرفوا سيدي ربي كلشي ذاك يعرفوا كلشي ذاك يعرف كتخمض ذاك يعرفوا الحق انا كرا من ثلاث كان ينس ثلاثه ديال لكن ديو غنروح كينس ما وصل يد الطراب وكيعرف فارا غاست موت الشاهد ما فوقنا كويدا ما يكذي يقع وكيقول كيعرف فارا خطر ويضا الى مدن غير داخل الاخر ديالي وين الى مدن إلى أزكى هذا استنتفكر الرسول صلى الله عليه وسلم يقال والمسلمين تظل على فلاس هذا واحد يظل في الميت أشي ماذا قال مسلم أنا ناس مسلم الظل هذا مثول ولكن ماذا قال يكرديون أشي يا رسول الله الظل فلاس كان خلص فلاس خلاص من بعد هذه الظل فلاس ولكن هذه عشوينا أشينا يباش يوم كان ستي فلاس خلص ذلك يا بني سنا غيا حشم الناس خلصت سينا متشونيك استعفى بابيس إذن أتشو خلفين تخدم أتشو ندم في المرة اللي يتفاضي وبريد الندم توبة إذا قال الرسول صلى الله عليه وسلم وتعاهد ربي وتصوغ أيضا غنفعل إني تخدم ذاكنا وتصرف الحقوق مدن مرة اللي قد تنطر يقص تصرف الحقوق مدن ما تقدرش الشيء مسطر ما تقدرش ذكية مسطر ما تقدرش ما تقول إلا كنت تخدم غير ماشي مي ما نشوفوا سما تروح للصديق بالسماح شو نشتاقي من السماح للدنيا ثم يشفع لي يخاف ولكن ما تقول من كل يوم سوى إلا ما زكى يوم المظالم من كل يوم الذي شهدت في بابيس أنا رصيد ربي تيسغاس بعد أكيد يخلص وين يتشال ويضا تخلص إذا هي مثلا سيدي ربي عزيز باش اغدي فكيه هنا ما الاخ خويا ولا غادي فكيه ما حمل عيون القوس نفكر كاع هذا الوقت يفكر الهواء ديال الوقت اكيد يقار سيدي ربي ولكن ماذا قال له يفكر غدا ربي القحط ماشي الطبيعه ما كنلقى ركني داين نخدم يدي الزين في لنا سيدي ربي غادي قال ان الله لا يغير ما بقوم حتى يغيروا ما بانفسهم ماذا قلنا نغير سيدي ربي غادي تغير في لنا ما نزيد سيدي ربي نستغفر ماذا قلنا نذوب ماذا قلنا نخرين البلان اخرى والله ما يتمثل اي لا العمد ان يقضى تغوشي من غروس يرى الحوايج الغاشيه قيد غير الفوسيس ولكن الحق ولا هذه العجائب الغرائب هذه القليله لا يمكن يكشف لي ياك ويكشف الطونسيون ويكشف السكور ويكشف كل شيء هذا الشيء يكسب باش ديوي حقيت غروس اللي عندها كما خمسه الاوقات ديال الجامعه الرفجر الطهور العصر المغرب العشاء داخل المسجد وتنسى لا يا اخي مشاكل ماشي ديالنا نخدموا لكم يلقى العقليه كي مثلا يختصر لنا اخذ نهومه في الفحشاء المنكر وفي حذر كما يعرف يروح يسلم داخل المسجد داخل على القسافوسي يمسلم باش انا اللي فرويين على القسافوسي اكل سير فما وكي ولا كان يعيش على القنافوسي يرسقوني يرسق القاعه وتسوي الطوبين السجود اكثر من المره حارون سي حبيبنا السجود نينك هذاك يقرا تفسر وين دينك فوس وين لا ولكن ماذا قال لنا شي قرا كفوسي ما عجبك مثلك داخل السجود والله ما تعطى تصير خاطر دينك هذا فوس وين يفكر ضرب السجود باش تصدق وين خاطر الرسول صلى الله عليه وسلم كيدينا من اعتذر الى اخيه ولم يقبل لم يرد عليه الحوض كلش دليل إلى دوينا أنا روحنا ماشي شي أشياء يسمعوا شي قبيلة إلى دوينا وريسين ورتسينا كاينه إذن يتمثل أدنى الزر سيدي ربي الخالق سبحانه وتعالى سيدي ربي غادي يفرج في الله شي خير يقال ولو أن أهل القرى آمنوا واتقوا لفتحنا عليهم بركات من السماء والأرض إلى دروك العباد والزين غرغورة الثوبن الذي يبودن التبعنا بريديو إلى لازم تفكر البركات ديالنا لازم تفكر البركات ديال القاع شكون شتاقي
إسمانا الثلث العالم الحياة الطيبة كجا من عامل صالح من ذكر أو أنثى وهو مؤمن فلنحيينه حياة طيبة ولنجزينهم أجرهم بأحسن ما كانوا يعملون. أرجع يا ربي من المؤمنين حق الإيمان، أرجع يا ربي من الذين يستمعون القول فيتبعون أحسنه أولئك الذين هداهم الله وأولئك هم أولو الألباب. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. سبحانك اللهم ربنا وبحمدك أشهد أن لا إله إلا الله أستغفرك وأتوب إليك وأصلي وأسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.